5 د الحاجات اللي خاص الحامل تجنبهم. تعرض للشمس بطريقه طويله لان غيخرج لها في وجهها لو ماسك دو غروسيس اولا اللي كنقولوا له حنا الكلف. تحبس راسها من الدخول للمرحاض وهذا الشيء غادي يسبب لها ارتفاع الميكروب في البول. تاكل جميع انواع الاكل قبل ما دير التحاليل، فكاين شي اكلات ممنوعين على المراه على حسب التحاليل ديالها. دهن كرشها باي حاجه واخا تكون زيوت طبيعيه، فضروري الاستشاره مع الطبيب قبل ما نستعملوا اي منتج. القيام بالرياضات اللي فيهم اللمس، فمن الاحسن انها تقوم بالرياضات اللي خفيفه بحال المشي، اليوغا، السباحه.